اهلا وسهلا فيكم حلقه جديده من برنامج شوفاشه. ايام زمان بس كانوا المسؤولين يسرقوا والعالم الكبار كانوا يتحاسبوا، ينسجنوا، ينفضحوا. مثلا اكثر شيء كانوا يدفعوا مصاري بس مشان تتضبط الشغله، يعني كانوا يسرقوا بس الضمير وامانه. الله على ايام زمان، والله اشتقنا على الايام. بس هلا يعني انه صاروا سادين، يعني بتلذذوا الشعب. بفترة هالحرب ما في بقى رقابة ومساءلة ومن هالحكي، يعني إذا ما في هيك شيء نحن لازم نفتح العين على العالم هدول. يعني مثلا وزارة الكهرباء عم يقطعوا الكهرباء ساعات وساعات، وما حدا يقول لي إنه نحن فترة فينهم يجيبوها كثير ساعات، بس هن مش عم يحسسوك إنه التقنين 3 ب3 إنه هي الجنة، إنه أوروبا. يعني لما بيجيبوها عندك 3 ب3 بتقول اوه هاي هي الحياة اللي بدنا اياها، ما هي الحياة كلنا ناطرينها. مشان يحسسوك انه انت تحتهم، تحت رحمتهم، امد ما بدهم يجيبوها الكهرباء وامد ما بدهم يقطعوها الكهرباء. يعني هن بيحاربوك نفسيا كمان بالشوارع، بالارمات اللي بالشوارع. مثلا بيحطوا لك هالارمة، تخيل الحياة بدون كهرباء. هن يعني اولريدي معيشينك بالخيال، معيشينك بالفيري تيل مع سنو وايت والاميرة والوحش واحدة بنوتردام. وكمان بيحطوا لك نكت بالشارع، وحياة الله وزارة الكهرباء بالجنة. ما تقول لو طفوا الضوء يعني انت من نفسيتك من حالك لازم تقوم طفي الضوء. قصدهم يعني اكيد مو قصدهم الضوء، قصدهم الليدات. يعني عرفتوا شو انه طف، انه هي مقطوعه الكهرباء، طفوا الليدات كمان. هذا كل الشيء بيخليك تشعل من جوا، يستفزوك. مثلا يعني مثل بتحس هذول المسؤولين هن نفسهم يلي عاملين دعايات سمنة شهد، نفس المخرج والمنتج والممثلين كلهم جايبينهم وحاطين ضمن الخطه الخمسيه الاقتصاديه مشان يعذبوا الشعب ويموتوه نفسهم. لا تستغربي اذا قلت لك انا بعتبر وردة شهد عفوا سمنة شهد هون مكانها الطبيعي بين الورد. وصل فينا اليأس كسوريين انه نشوف هذا صورة الوزير الياباني اللي عم ينحني ويعتذر للشعب الياباني، انه نحطه على اي فشل بيصير عندنا. بيقطعوا الكهرباء 500 ساعة، بيحطوا انه هي وزير الكهرباء الياباني عم يعتذر للشعب السوري. عملوا مدري شو اخطاء بوزارة التربية، هذا وزير التربية عم يعتذر. هذا وزير الشاورما عم يعتذر للشعب انه طلعت فيها دهنة، انه ما بعرف. ومن كتر ما هرينا الصورة تبع الوزير الياباني اللي عم يعتذر من الشعب، نحن كشعب سوري وانا واحد من الشعب السوري بدي اعتذر من الوزير الياباني ذات نفسه. جبنا لكم اياه على الحلقة. اهلا وسهلا فيك. وهي انا بعتذر باسمي وباسم الشعب السوري للوزير الياباني، انه هي الصورة ما تبع الوزير. ما لا وزير الكهرباء، وزير مي. لا ولا انه ما هيك صار معكم؟ لا يعني متأكد انت؟ ما ايه. شكرا كثير ويسلم. يعني متأكد انت ما الوزير هي الياباني تبع الكهرباء؟ لا وصل فينا نشوف حدا سوري هيك شغله كبيره، انه عمر السوم عملناه آلهة انه تبرع ب3 مليون لفريق الفتوة. شو 3 مليون؟ بتعرفوا شو راتبه بالشهر؟ 144 مليون ليرة سوري. برع ب3 مليون. يعني هي مثلا اذا قال له ابنه لعمر السوم نازل اشتري بطاطا بيعطيه 3 مليون مشان يشتري بطاطا. قال مره وينستون تشرشل انه اذا اردت ان تعرف شعب انظر الى برلمان ومن يمثله، بعدين تعرف الشعوب اذا بتنرمى بالورود او تنرمى بالحذاء. هلا انا بدي اترككم حريه الاختيار انه نحن بشو ننضرب، بالورد ولا بالشحاطه. من فتره كان في كلمه للرئيس وكل العالم ناطر شو بده يحكي، وهالعالم اللي عم تحضر انه توصل وجعنا وتوصل شو حاسين فيه وكيف عم نعيش. بس كنا مفكرين انه برلماننا نحن. خلونا نوقف نقاشات سياسيه، هون بيت مو برلمان. يعني على اساس بالبرلمان بيعرفوا يعملوا شيء غير انه يزقفوا ويهزوا براسهم. وقفوا. بس لا، نحن طلع عنا مواهب اكثر. مثلا طلع عنا شاعر المليون. مع الصرخه. طيب ايام الشام عالدنيا شحه انتم شعب وجيش أنت أميره، تاج على رأسك فاح عبيره. كنا حاطين امل على هونيك العالم توصل وجعنا للرئيس. من فتره شخص من طرطوس عم يحكي مع عماد خميس طرطوس الافران ميت، شعب طرطوس ميت من الجوع صراحه. يعني يوصل وجعنا وعم يقول العالم ميته من الجوع. شو بيعمل سياده الوزير؟ بدير ظهره بيمشي. واحد عم يقول لك نحن ميتين من الجوع.
شفنا ولا واحد خلال الكلمة طلع وقال انه هذا الطريق الحفة انهاري اللي كلف مليارات، المليارات وين راحت؟ ما حدا حكى عن لما بصير مطر انهار وبحار وبحيرات عندنا. نجي للصدق مثلا وزارة الموارد المائية، قول وفعل. اذا بدك توظف وزارة الموارد المائية يعني تجيك تطالع على الموارد المائية مباشرة، يعني فيك تدرسها من الشباك. ما حدا حكى عن الزواج المدني، ما حدا حكى عن حقوق المثليين، ما حدا حكى عن بناء الجوامع عم يكلف مليارات ومدري شو والعالم ميت من الجوع. لك بال 1968 كان في بلادية سينما بال 68، هلا ما في ولا سينما نظامية باللادية. لك ما حدا حكى عن الملاعب اللي عندنا اللي اذا بدك تزرعها بقدونس بيدبل قبل ما يطلع بقدونس. اصلا ما قلنا عين نحكي بالرياضة لانه ما عندنا وزارة شباب ورياضة. وحياة بنضل شوي بالرياضة. هلا في اتفاقية عملها الاتحاد الرياضي مشكور يعني مع غرفة صناعة دمشق، انه هو شوي غريب ولفت لي نظري. الاتفاقية هي انه غرفة صناعة دمشق تعطيهم دعم مادي للاتحاد الرياضي مشان ينمي المواهب اللي عم تطلع. مصاري مشان ينمي المواهب. مقابل بيعطي الاتحاد الرياضي لغرفة صناعة دمشق المنشآت الرياضية مشان تعمل المهرجانات التسويقية الشهرية. الله، يعني كل شهر في مهرجان تسوق. يعني هالملاعب شو بدها تتحمل؟ العالم بيعملوا صيانة للملاعب كل شهر شهرين مثلا، انت بتعمل اتفاقية مع نفس الشيء صيانة بس تيجي بتقول مثلا العالم ميت من الجوع وما شبعانة وكذا، بتشوف خبر انه في واحد هلا حبيبته بالفالنتاين 1.5 مليون ليرة حاططهم على سيخ شاورما. من وين عم يجيبوا مصاري؟ يعني مثلا صديقي روميو بالعيد الفالنتاين الجاي ما ضروري تحط مصاري على سيخ الشاورما، طلع على سيخ الشاورما وحط حالك فيه. والله العظيم منظر الخروف هيك بيجي اسلس احلى، بيجي صادق، بيجي من القلب. وبتسمع كمان انه بالمحكمة في عاملين مهر 300 مليون مقدم ومؤخر. هذا المهر حلال، بس مثلا الزواج المدني لا، حرام، عيب. اذا بدك تاخذ كليه او كبد او مدري شو من واحد يهودي وانت مسلم انه عادي، اما تتزوج وحده يهوديه مثلا زواج عيب. وكمان تسمع خبر انه في صفحه عم تجيب اغراض من دبي لتبيعها بسوريا باللاديه مثلا، انه الاغراض انه اللي عندنا ما كفت لحتى يشتروا من دبي، وبتقولوا العالم جوعانه. هي كانت حلقتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم. اتركوا لنا ارائكم خليني انا اخطب. لا بليز لا بليز لا بليز لا بليز لا بليز صد